صدق او لا تصدق، اليوم جبت لك ال i5 huitième génération، 15 pouces، 8 في ال RAM، 256 giga SSD. بشحال؟ ابتداء من 1800 درهم. ايها معلم، لاول مرة في التاريخ عند المحل ديالكم الكتروزون. شوف معايا الحاسوب، اللهم بارك. تدوي لك هنا على الحجم عملاق، 15.6 pouces. شوف لي ال processeur i5 huitième، 8 جيجا في ال RAM قابله للزياده، 256 giga SSD، clavier numérique rétro éclairé. دخلنا عليك بالله، شنو بغيتي مازال؟ اي حاجة بغيتيها في هذا ال PC كاينه. 1800، ال processeur i5 huitième، ال RAM 8، تقدر ديرها 16 الا بغيتي، les SSD 256، ال clavier numérique rétro éclairé. الشركة غنية عن التعريف، قدم من بعض الشركات اللي معروفين بحال HP مثلا. تندوي لك هنا على شركة الفوجوتسو، اليابان وما ادراك ما اليابان. شوف معايا، اللهم بارك في سيدنا الاخوان، راه هو هذا. بالنسبة للموديل ديالو راه هو هذا، الفوجوتسو ال LifeBook E559. راه ملي تنقول لك 15.6 pouces، اللي هو الحجم المثالي للناس ديال المحاسبة والناس ديال الفراجه ولا اي واحد، راه هادشي تعني انني تنعطيك écran full HD، ماشي واحد l'écran اللي هابطة في ال qualité. عندي فيه جوج ديال النسخ، كاينه النسخة اللي بلا كاميرا، كاينين الناس غير تيحطوا الكاميرا ما عندهم ما يديروا بها، 1800 درهم، 1800. عندي النسخة اللي فيها الكاميرا، الناس اللي تيبغيو الكاميرا، 1900. بجوج بهم اثمنه ما كاينش بحالها في شي بلاصة واحدة اخرى. تنقول لك هنا ال i5 huitième، 8، 256، 15 pouces، clavier rétro éclairé numérique، 1800، 1900. راه والله الا هاد الاثمنه لا فابور. من طبيعة الحال ال PC راه تاخذ معاه الشاحن ديالو original تيجي معاه. عندك هنا les ports، اي حاجة تمنها كاينه في هذا ال PC هذا، les زيات، les USB، DisplayPort، l'HDMI، l'RJ 45، USB واحد اخر، ال USB type C، ال VGA وبلاصه الشحن. les baffles عندك هنا الفوق كما تشوف معايا. ال PC ديالنا تيبان في هذه الهيئة هذه، ناضي، النقا ديالو 10 على 10. عندك هنا الامكانية انك تحيد ال batterie الا بغيتي بهذه الطريقة البسيطة جدا. انت شوف معايا، تطلع هذا بحال هكا، دير هكا وجرى المعلم، ها هو ال batterie تحيد. تقدر انك تحيدو وتبقى خدام بال PC بالضوء نيشان. بغيتي تعاود انك ترجعو بحال هكا وتيتسد وتيتسورت. عندك هاد البلاصة هادي، الا بغيتي انك تحلها تزيد ليه في ال RAM او لا في les SSD او لا في اي حاجه، عندك حرية الاختيار. طبيعة الحال كما قلنا les SSD، الفوجوتسو، 8 في ال RAM قابله للزياده. بغيتيه بالكاميرا 1900، بغيتيه بلا كاميرا ما عندك ما دير بها 1800 درهم. الاخوان، 40 مستفيد، ضرب لي على ال quantité. ها انت شوف معايا، عندي 40 مستفيد الاخوان بالحساب. عندي هنا تقريبا شي علينا 20، كاين 20 وحده اخرى مخلطه. اللي بغى الكاميرا مرحبا به، اللي بغى بلا كاميرا حتى هو مرحبا به. الاخوان، هاد الاثمنه هادو باش تكونوا عارفين راه ما كاينينش في شي بلاصة واحدة اخرى. بالنسبة للناس اللي بغاو يجيو عندنا المحل، حنا كاينين في البرنوسي على الشارع ديال صهيب الرومي، en face مسجد الجزائر. التوصيل راه كنديروه لجميع المناطق المملكة المغربيه، فين ما كنتي يوصلك ال PC بالشاحن ديالو وب3 شهور ديال ال garantie.